بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا احلى متابعين؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده في قناه تايلا كرافت اند كروشيه. معاكم هاجر صالح. نبدا حلقتنا بذكر الله والصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم. هنشتغل مع بعض النهارده باذن الله شنطه سهله جدا، عمليه، تنفع البنات المبتدئه وتنفع البنات المحترفه. الشنطه تفاصيلها بسيطه جدا وهتخلص معاكي على طول، وهتقدري انك تستخدميها في حاجات كتيره. تعالوا نشوف الادوات والخامات اللي هنشتغل بيها النهارده. بس يا ريت لو بتشوفينا لاول مره ما تنسيش تعملي اشتراك في القناه وتفعلي رمز الجرس عشان يوصلك كل جديد. ولو انتي من متابعين القناه يا ريت لايك على الفيديو عشان اللايك بتاعك بيدعم الفيديو. يلا نقول بسم الله ونبدا شغل. الخامات والادوات اللي هشتغل بيها النهارده ان شاء الله، انا هشتغل بخيط مكرميه مصري، وتقدري تستبدليه بخيط سلسله او اي خيط انتي حباه. وهشتغل معاه النهارده بابره كروشيه مقاس 5 عشان الخيط ده معايا نوعا ما رفيع، يعني بقيه الالوان انا اشتغلتها بابره 5.5، فانتي بتختاري مقاس الابره يكون مناسب مع سمك الخيط بتاعك. ومحتاجه ابره تنظيف، ومحتاجه ولاعه عشان الفينيشات بتاع الشنطه بتاعتي، ومحتاجه كمان اليدات الهاند دي بيبقى منها الوان كتيره جدا بصراحه، كلها رائعه وبتخلي فيه لمسه للشنطه رائعه جدا. فانت بتختاري لون يكون حاجه فيه متماشيه مع لون الشنطه نفسها. تمام. وهحتاج معايا النهارده الوحده دي، ودي هنشوفها ان شاء الله اثناء الشرح، هنشتغلها ازاي بالتفصيل بالظبط كده عشان تدينا نتيجه حلوه في الشنطه بتاعتنا. يلا نقول بسم الله ونبدا شغل. اول حاجه بقى هعملها ايه؟ هجيب الخيط كده وهبتدي ان انا هعمل عقده بدايه، وبعد كده هشتغل عدد من السلاسل اللي بيحدد لي عرض الشنطه بتاعتي. هفضل كده اعد 1 2 3 4 5. انا مش محتاجه عدد معين، انا محتاج اقيس عرض الشنطه اللي انا محتاجاه، وهبتدي ان انا اشتغل عدد السلاسل بالطول اللي انا محتاجاه. اشتغلت السلاسل بتاعتي كده اللي انا محتاجاها، وعرض السلاسل ده حوالي 25 سنتي، تقدري تزودي او تقللي زي ما انتي حابه. بعد ما اشتغلت العرض اللي انا محتاجاه هعمل غرزه ارتفاع في الاخر كده عشان ابتدي معاها السطر الجديد. وفي اول غرزه هتقابلني انا بسيب غرزه الارتفاع وبروح رايحه للغرزه اللي بعدها، وهبتدي اشتغل بغرز الحشو، وهمشي على السلاسل اللي انا اشتغلتها دي كلها بغرز حشو. كل غرزه بتقابلني بشتغل عليها غرزه حشو واحده لحد ما بوصل لاخر السطر. اخلص السلاسل دي لحد اخر السطر ونرجع نكمل. خلصت السطر بتاعي كده بغرز الحشو، وهنا كده جيت عند اخر غرزه في السطر، ودي مش هشتغل فيها غرزه واحده زي بقيه الغرز، لكن الغرزه دي هشتغل فيها 3 غرزه حشو علشان الشغل معايا يلف، وابتدي ان انا اشتغل على الجنب التاني للسلسله. تمام. انا جيت هنا دي كده اخر غرزه عندي، وهبتدي ان انا هدخل جواها بالابره كده واشتغل 3 غرز حشو كلهم في نفس المكان. 1، والغرزه التانية في نفس المكان، والغرزه الثالثه كمان في نفس المكان. هلاحظ ان الشغل بتاعي بدأ يلف كده وياخد دوران، عشان كده اقدر اشتغل في الجنب التاني بتاع السلسله. خلصت كده 3 غرز دول. دلوقتي همشي على كل غرزه بتقابلني في الجنب التاني بتاع السلسله، كل غرزه هشتغل قصادها غرزه حشو واحده بس. هاخد كده الطرف البدايه ده كده او الخيط البدايه ده معايا اقفله في الشغل، وهبتدي ان انا هقابل كل غرزه هشتغل عليها غرزه كمان من الناحيه التانية. يبقى انا كده يعتبر لفيت على السلسله بتاعتي من الجنبين، اشتغلت عليها بغرز الحشو. هشتغل بالطريقه دي كده لحد اخر السطر ونرجع نكمل. هنا كده خلاص اشتغلت كمان على الجنب التاني للسلسله بغرز الحشو، ودي اخر غرزه عندي في السطر، وهشتغل فيها تزايد زي ما عملت الجنب التاني عشان يكون الجنبين بتوع الشنطه زي بعض. في ظهر اخر غرزه كده، او اللي هي الغرزه اللي انا يعتبر بدات بيها في الاول خالص، تحتيها في الفراغ اللي بشتغله تحتيها هشتغل فيها كمان 2 غرزه حشو. 1، وفي نفس المكان هشتغل غرزه تاني. طب انا هنا كده اشتغلت 2، وفي الجنب التاني اشتغلت 3، لان انا اشتغلت في ظهر الغرزه دي، فيعتبر عندي 3 غرز اللي هي الغرزه الاولانيه، وانا اشتغلت كمان وراها غرزتين تاني، يبقى انا كده عندي هنا 3 غرز، وعندي في الجنب التاني 3 غرز. دلوقتي بقى هعمل ايه؟ دلوقتي اول غرزه هتقابلني هبتدي ان انا هشتغل فيها غرزه حشو عادي جدا، مش هقفل السطر بمنزلقات ولا اي حاجه، هشتغل الشغل بتاعي داير ما يدور على طول. ممكن ان انا اعلم كده بدايه السطر بعلامه بماركر او بفتله مخالفه او اي حاجه عشان اعرف ان دي بدايه السطر، او ممكن اشتغل على طول لو انا حد يعني مثلا هعرف اركز واعرف ان فين بدايه السطر بتاعي وفين النهايه بتاعتي. والشغل اللي جاي كل السطور بعد كده اللي انا هحتاجها او اللي هرتفع بيها ارتفاع الشنطه بتاعتي هتكون عباره عن كده.
ان انا كل غرزة بتقابلني بشتغل عليها غرزة حشو واحدة بس، وانا خلاص عملت الاساس بتاع الشنطة، فانا هلاقيها بتلف معايا داير ما يدور على طول، وهتبتدي تبني معاها الجسم بتاعها من غير ما اعمل اي تزايدات او اي حاجة تاني في الاجزاء اللي جاية يعني. تمام، هفضل شغالة كده. هركز بقى في حاجة واحدة بس كده في النقطة دي، ان انا لما هاجي هنا عند التزايد اركز ان انا كل غرزة هشتغل فيها غرزة واحدة بس. اوقات في البداية كده خالص لو حد مبتدئ بيحس ان هو يعني انا هشتغل هنا غرزة، ممكن ابقى فاكرة ان انا لسه ما اشتغلتش فيها. اركز ان انا الدوران بتاعي فيه 3 غرز بس، اشتغل فيه 3 غرز بس، علشان انا مش محتاجة ان الشنطة يبقى عندها قاعدة فيها تزايد من تحت. انا محتاجة بس ان هي تلف معايا على ال3 غرز دي، مش عايزة اعمل فيها تزايد. يبقى انا اركز. كمان ممكن اعد في البداية لو انا مثلا لسه مبتدئة، اعد عشان اضمن ان العدد بتاعي يطلع مظبوط، وعشان لو عملت غرز زيادة اعرف هي فين، واعرف ارجع وافكها واظبط الشغل بتاعي. يبقى دلوقتي هشتغل السطر بتاعي داير ما يدور لحد اخر السطر، وهرجع لكم في اخر السطر نشوف السطر الجديد. طيب هنا كده انا اشتغلت بغرز الحشو على الجنب ده، وجيت عند الجزئيه اللي قلت لكم عليها اللي محتاجه اركز فيها ما اعملش فيها تزايد. ال3 غرز دول كل غرزه هشتغل فيها غرزه واحده بس. دي كده اول غرزه. بصوا هحس ان الشغل مشدود، ممكن افتكر ان انا هعمل غرزه هنا تاني، لكن دي خلاص اشتغلت فيها، اتنقل على اللي بعدها على طول وهشتغل فيها غرزه واحده بس. تمام، احس برضو ان الشغل مشدود، مش هشتغل فيها كمان، اروح رايحه على اللي بعدها وهشتغل فيها غرزه واحده بس. دول ال3 غرز اللي كانوا عندي في السطر اللي فات، هشتغل في كل غرزه واحده بس. دي كده هسيبها خلاص واروح رايحه على اللي بعدها واشتغل غرزه واحده. دلوقتي هحس ان الشغل بدأ يقلب معايا كده بالعكس على ظهره، لان انا دلوقتي اشتغلت في كل غرزه غرزه، فهو قوس معايا بالشكل ده كده. ابدا بقى اعدل الشغل على الجنب التاني، دي عدله الشغل، ما اخليش الشغل معايا على المقلوب عشان بعد كده لما اجي اقفل الشنطه ما انساش واقفلها على ظهرها. دي كده عدله الغرز. يبقى انا بعد ما بعمل الجزئيه دي بلاقي الشغل اتقلب بعدله، يبقى انا كده خلاص عملت البدايه بتاعتي، وابتدي اطلع السطور اللي جايه كلها عادي بقى كده. كل غرزه بتقابلني بشتغل عليها غرزه حشو واحده بس، واركز في الجنبين في اول سطرين بس. بعد كده هلاقي ان الشنطه بتاعتي اتبنت معايا لوحدها. هفضل بقى شغاله كده بالسطور دي لحد ما اوصل للارتفاع اللي انا محتاجاه، وبعد كده باذن الله نرجع نكمل مع بعض. تعالوا بقى دلوقتي نشتغل مع بعض الوحدة دي ونجهزها عشان هنستخدمها بعد ما نخلص شنطتنا، وهي سهلة وبسيطة. هنشوف دلوقتي ادواتها مع بعض. هحتاج يكون معايا كرة فرو، وهحتاج يكون معايا خرز خشب مقاسين، معايا المقاس ده ومعايا المقاس الاصغر شويه. محتاجه من المقاس الصغير 3، ومحتاجه من المقاس الكبير 2 بس، ومحتاجه 2 زرد مقاس الكبير شويه ده مقاس 14، ومحتاجه سلك واير. لو انا ما عنديش مسمار طويل انا بستخدم سلك الواير ده عشان اعمل بيه المسمار طويل، يعني عشان انا هعمل وحده طويله شويه، وطبعا بنسى واقصفها. اول حاجه بقى هعملها هجيب السلك بتاع الواير بتاعي ده السلك الحلزوني اللي احنا بنعمل بيه الاساور والحاجات اللي زي كده، دي جزء صغير منه كده بس. هبتدي احاول ان انا افرده نوعا ما اخليهوش يفضل واخد الشكل الحلزوني بتاعه، كانه مسمار عادي خالص اللي نشتغل فيه الاكسسوارات، بس انا محتاجه جزئيه طويله عشان الوحده بتاعتي طويله شويه. تمام كده. هحط الوحدات بتاعتي، هحط واحده صغيره الاول، بعد كده واحده كبيره، واحده صغيره، واحده كبيره، بعد كده خرزه صغيره بالشكل ده كده. تمام. هاجي عند الحرف خالص هبتدي اقفل الحلقه بتاعتي، هعمل كده المسمار ده بالشكل ده كده واظبطه. تمام، بقى مسمار عادي خالص اهو. وهاجي بقى من الجنب التاني هقص عند الطول اللي انا محتاجاه، الف بقى الزياده ده كده، واظبط الوحده بتاعتي. يبقى انا كده كاني استخدمت مسمار كبير شويه. الحلقتين الصغيرين دول واحده هتكون في جنب منهم اللي هحط فيها الكوره الفرو. الكوره الفرو بيبقى فيها مكان من فوق كده، هبتدي كده اثبت فيها الكوره الفرو. والحلقه التانيه اثبتها بالشكل كده، ودي كده بتكون الحلقه اللي انا بستخدمها عشان اركب الوحده بتاعتي او الدلايه بتاعتي في الشنطه.
وكده يعتبر ان احنا جهزنا كل اجزاء الشنطه اللي احنا محتاجينها. عملنا الشنطه وعملنا الدلايه بتاعتنا ومعانا اليد بتاعتنا، ونبتدي بقى ان احنا نجمع كل الاجزاء دي ونركبها، وهتطلع معانا شنطه شيك جدا وسهله وبسيطه. ممكن كمان لو مش متاح عندك الخامات او الادوات اللي هتعملي بيها الدلايه الكره الفرو دي، سواء الخرز الخشب او الكره الفرو، ممكن تستبدليها انك تعملي شرشوبه من نفس الخيط وتفكيها كده وتنسلي الخيوط بتاعتها وتركبيها برده في حرف الشنطه، هيبقى اضافه حلوه وشكلها جميل باذن الله. اتمنى ان الحلقه النهارده تكون عجبتكم ويكون الفيديو سهل وتقدروا تنفذوه. يا ريت لو الفيديو عجبكم تعملوا لنا لايك وتسيبوا رايكم في الكومنتات. نتقابل على خير قريب باذن الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.